أخيرا عودة كرتون بنتين مرة أخرى. أيوة، عودة كرتون بنتين مرة أخرى. طبعا أنا قلت الموضوع ده بقالي ممكن أكتر من 4 سنين، بس المفروض إن المرة دي حاجة أكيدة، يعني على أمل إن هو ما يحصلش تأجيل، رغم أصلا إن ميعاده ده يعتبر تأجيل لميعاده الأصلي. ميعاده الأصلي كان المفروض ينزل في شهر ديسمبر بس اتأجل. كمان هتعرفوا النهاردة في الفيديو بعض المواضيع اللي هتكون راجعة عن بنتين. فقبل ما نبدأ الفيديو متنساش بقى لايك وسبسكرايب وتنشر الفيديو مع أصدقائك وتابعوا الفيديو. خلينا أول حاجة نتكلم عن بنتين. إيه اللي حصل الفترة الأخيرة؟ الفترة الأخيرة نزل بوست على صفحة دانكن رولو، أحد منتجين بنتين أو أحد المؤلفين بتوع بنتين، عن إذا ما كان الناس متحمسة فعلا لعودة بنتين ولا لأ، وكان بيشوف كده رد فعل الناس، هل الناس فعلا لسه متحمسة لبنتين ولا لأ. ودي حاجة نوعا ما تكون منطقية شوية، لأن بعد ما كانوا عاملين بنتين إيه فورس بوت وبعد كده اتلغى بسبب الإنتاج، هو طبعا محتاج يعرف هل لو بدأوا ينتجوا سلسلة جديدة هل ده ممكن، ولا الناس خلاص ما عادتش متحمسة لبنتين. اكتشف إن في ناس كتير متحمسة لبنتين، وساعتها الفانز فعلوا هاشتاج عودة بنتين مرة أخرى. فالهاشتاج ده كان متصدر فترة طويلة، ما خدش ترند رقم أول بس كان متصدر فترة طويلة على منصة تويتر اللي هي منصة إكس، وكان ناجح جدا. فاضطر دانكر لو يعمل فقرة بيعملها كل فترة، اللي هي أسئلة ما بينه وما بين المتابعين، يعني كل متابع يسأل سؤال وهو يجاوب عليه. فالملخص بتاع الفقرة إن كان من ضمن أحد الأسئلة سؤالين مهمين جدا: هل بنتين هيعود فعلا ولا لأ؟ وكانت الإجابة أيوة طبعا هيعود. طيب هل بنتين هيعود بفكرة جديدة ولا لأ؟ قال إن ده محتمل وده محتمل، بمعنى ان هو ممكن يكمل بنتين ريبوت مره تانية وفي نفس الوقت يعمل سلسله جديده لبنتين زي السلسله القديمه. هل ده ممكن؟ انا بصراحه شايف ان ده حل منطقي جدا. ليه؟ لان بنتين ريبوت لو انت تابعت المشاهدات بتاعته والارباح بتاعته على فكره هو ناجح. تقييماته سيئه بس هو مازال ناجح ومازال بيجيب مشاهدات على اليوتيوب وعلى المنصات التانية، واي خبر عن بنتين بينجح. حتى لو بنتين ريبوت ايوه بينجح والناس اتفرجت عليه، حتى اللي متابعين السلسله القديمه اتفرجوا عليه. طيب ليه انا شايف ان هو حاجه منطقيه؟ لان ده مهم للشركه وكمان لينا كمتابعين. هو حطك في خانة ان هو ينزل لك جزئين من بنتين، جزء ريبوت اللي هو سلسلة الريبوت اللي هو كان عاملها، اللي هي النسخة نوعا ما هنقول الكوميدية، فده مناسب للأطفال أو للجيل اللي اتفرج على بنتين ريبوت وعجب. والنسخة التانية بنتين الكلاسيك القديم اللي هو السلسلة القديمة، وده مناسب لينا احنا كمتابعين السلسلة الأصلية. طيب هل هيبقى في تغييرات في بنتين؟ لا، هو قال ان مفيش تغييرات في بنتين، ان هو لو الكرتون الجديد اللي هيبدأ هيكون بنتين الأصلي اللي هو بنتين كلاسيك، مفيش أي تغيير. كل اللي هيعمله اللي أنا قدرت أقوله دايما تغييرات بسيطة في القصة، الحاجات اللي ما كانتش ظاهرة قبل كده هيظهرها، يعني مثلا ماضي كيفن، مثلا اصل الفضائيين، حاجات زي دي. لكن الفضائيين الاساسيين وكل الحاجات دي زي ما هي، كل حاجه ممكن يضيف فضائي جديد، يحذف فضائي، فحاجات مش هتغير القصه بشكل عام، بس ما زال بنتين نفس بنتين كلاسيك. طيب موعد بنتين او ايه يا ميدو؟ انت قلت لنا ان بنتين نازل. في خبر نزل برضو ان رسميا نزول كوميكس بنتين في فبراير 2026. طبعا المفروض ان احنا منتظرين خلال السنه دي اللي هي 2025، بس فبراير مش بعيد قوي، يعني غالبا هيكون قبل رمضان. ما حددوش كام فبراير بالظبط، بس يعني خلينا نقول هو فاضل تقريبا 3 أو 4 شهور بالكتير، وهنشوف اذا كان فعلا الخبر ده حقيقه ولا هيحصل فيه تاجيل، لان ده يعتبر تاجيل، لان كان في خبر ان هو هينزل في شهر ديسمبر من فبراير مش بعيد قوي، بس نتمنى. طيب في خبر جديد عن بنتين، هل الكرتون بقى مش الكوميكس؟ لا للاسف الكرتون لسه يعني مش قبل سنه من دلوقتي، يعني انا مديله لو هو مجهز كل حاجه ممكن ينزله في شهر 6 أو 7 اللي جاي، مش قبل كده. وده طبعا في رأيي أنا حاجة صعبة جدا، تكاد تكون مستحيلة. أنا على أمل إن هما يخطوا بنتين في شهر فبراير 2027 أو كده، تكون بعد الكوميكس بسنة. ده ميعاد مناسب لأن الناس هتكون ادت آرائها على السلسلة بتاعة الكوميكس، وفي نفس الوقت هتكون متحمسة لنزول جزء جديد من بنتين، لأن في ناس كتير هتدخل لعالم بنتين من خلال الكوميكس، لأن الكوميكس في ناس بتتابع كوميكس ما بتتابعش كرتون، فهيكون قدر إن هو يجذب مشاهدين جداد للسلسلة، وده يؤدي نجاح أكتر للسلسلة. بس أنا رأيي إن خلال الفترة دي ينزل حاجات أكيدة، ينزل إعلانات، بحيث إن هو يزال يروج للناس، بحيث إن مثلا لو محدش عجبه ستايل الرسم الجديد يلحق إن هو يغيره، مش بعد ما ينزل يقول له لا مش هينفع، لأن اللي هيتبنى عليه مش هيتغير. يعني الرسم اللي هيتبنى عليه بنتين مش هيتغير خلاص، يعني لو عملوا بشكل رسم مثلا زي اومنيفيرس مش هيتغير، لو عملوا زي بنتين كلاسيك برضو مش هيتغير، وهكذا. فنتمنى. طيب ايه الحاجات اللي مقلقاك؟ الحاجات اللي مقلقاني هي ان بنتين تبع دلوقتي شركه كارتون نتورك، واللي هي بقت حاليا ملك شركه ورنر بروس، والشركه دي اصلا حاليا شبه
معهاش الفلوس الكافية للإنتاج، اللي هي أصلًا معروضة في زي مزاد أو في شركة تانية تستحوذ عليها، وده على فكرة سبب مُضر جدًا لDC. بس بعيدًا عن DC، إن Ben 10 إنتاج مش عارف هيكون فيه إزاي، والشركة أصلًا اللي هي مالكاه تكاد تكون مش قادرة إنها تكمّل Ben 10، فدي حاجة مقلقة. الحاجة التانية إن كان المفروض إن كانت من ضمن الحاجات اللي كانت الشركة دي عايزة تعملها هو دمجه بعالم DC، في سبيل إن هم يبدأوا إن هم يخلّوا DC تتفوق على Marvel وكده، وبصراحة أنا شايف إن دي حاجة مش وحشة أوي، بس الفكرة هتتنفّذ إزاي؟ هل هيدخل مع Teen Titans؟ هل هيدخل مع Super Hero زي فرقة العدالة؟ هل هيبقى ليه فرقة خاصة؟ هل هتبقى مجرد قصة فرعية؟ كل ده ما حدش يعرفه، وكل ده ما زال حاجة مش أكيدة. طيب كان في أحد المتابعين تركي جيمر كان سألني هو في مشكلة إن هو ممكن يدخل مع Teen Titans Go ويبقى فكرته إن هو فكرة يعني كوميدية أو reboot زي ما بيحصل. ده لو حصل هيبقى زي ما قُلت لك في سبيل إن هو Ben 10 reboot الجزء الجديد اللي هم عايزين يعملوه، لكن لو إحنا مشيناه في Ben 10 كلاسيك الأصلي فلأ، مش هيدخل في الشخصيات اللي هي الreboot. طيب رأيي في الأخبار دي كلها، يعني أنا المفروض إن أنا متحمس أكتر حاجة للكوميكس حاليًا، لإن هي تبع شركة داينامايت، ودي متخصصة في كوميكس نوعًا ما للكبار أو قتالات وحاجات زي كده أكتر، فمتحمس لها شوية. بالنسبة لفكرة دانكر اللي اللي هو يعمل جزئين لBen 10، أنا بصراحة شايف إنها حاجة مرضية جدًا، هو Ben 10 reboot وBen 10 كلاسيك هيكون رضا جميع الآراء. بس ده كان الأخبار السريعة كده، قولوا لي أنتم برضه رأيكم، قولوا لي يعني اتحمستوا والّا لأ؟ يعني أنا يمكن حماسي قَل شوية بسبب تأخير المواعيد، بس ما زال Ben 10 من أفضل الكرتونات اللي اتفرجت عليها، وما زال متحمس له، وما زال لو نزل له جزء جديد مش reboot هاتفرج عليه. بس ده اللي كان عندي، قولوا لي أنتم عايزين فيديوهات إيه جاية، وقولوا لي إيه رأيكم في الفيديوهات اللي فاتت، وعارف إن أنا ساحب بقى لي مدة طويلة، بس إن شاء الله في عودة قوية. ما تنسوش بقى تتابعوني على باقي المنصات، موجود هناك بشكل كبير. لايك وشير وسبسكرايب، وسلام.